زينة قلب اللوز خرج ما شاء الله. اروحوا تشوفوا معنا في الكوشة كي خرج very very nice. مرحبا بكم، you welcome. بسم الله. هيا طفي عليه الناس الطيبة. ها هو خرج روعه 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 ما شاء الله. راح نسقيه معاكم في الفيديو. بسم الله، تكلم عليك يا الله، اللهم بارك. ها هو غير شوية بدا يتشقق لك. ها هو الناس الطيبة، اللهم بارك، خرج روعه. حريره تاعي راها طيب الناس الزينة، حريرتي الله يبارك، ها هي الطيب، ها هي الله يبارك. راني عاد بديت طحنت دروك البنات. ها هو قلب اللوز تاعي، الله الله. غادي نجيب الشربات ونسقيه معاكم الناس طيبة. بسم الله، روحوا معايا. حنا رانا نسقو فيها، رانا نسقو. قربي قربي كي راه تشرب، قربي ما شاء الله، قربي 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 راه تشرب قانون. قربي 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 راه تشرب. قحزي قحزي كاميرا كيفاش تبقبق، حامية تبقبق. سكوت مرزاق، تسمع الحس تاع بق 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 بق. شوفوا شوفوا، شربوها البنات، شربوها شربوها شربوها، خلوها، اهم شيء هي تشرب البنات ما شاء الله. انا درت 4 كيسان ماء، 4 كيسان ماء وزوج كيسان سكر. الله يبارك. حنا رانا سقينا الشامية القلب اللوز بالشربات، ودوك رانا نزيدو نشربوها شوية ونقطعو فيها same time. وخاصة الناس اللي عايشين في الغربة ما عندناش قلب اللوز قدامنا، ça fait plaisir هكا ديريها غير في الدار وحدكم الناس الزينة. ندمت لي ما درتهاش معكم في ال live، خفتها ما تخرجليش. ان شاء الله يا ربي تخرج في البنه هايلة ان شاء الله. المهم اهم شيء الشيلات لازم نسقيوها مليح، نشربها مليح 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 مليح، ونعاود ندخلها في الكوشة ترتاح، ونعاود نزيد نشربها. شربتها البنات هكا الناس طيبة، ندخلها ترتاح. دوك تشوفوا طبعا الشكل النهائي في ال live en direct ان شاء الله. بسم الله، غادي ندخلها في الكوشة تزيد تضبط روحها مليح. بسم الله، دخلها في الكوشة يزيد يولي عليها داك الحمان اللي طولي تشرب، تقبض روحها مليح في الشربات، تشرب مليح ديك الشربات، نعاود نخرجها. خليها تشرب مليح في داك السخانه. طيب هنا الحريره تاعي درت لها شوية شيشة، راني درت معكم شوية شيشة، راها طيب معكم شيشة. غادي نروح نقطع اللحم ونديرها في وسطها ويطوليها طيب الشيشة نتاعي لحباب الزينة. زينة اللحم في التفتح وراح نقيسه في وسطها البنات الزينة. اللحم تاعنا ها هو، هاي اللحم بعد ما قصيته البنات معاكم ها هو غادي نقيسه. ولادي يبغوها صافية، الله يصفيكم مثلوا بالدنيا الناس الطيبة. ها الله يبارك عليها، ان شاء الله تخرج بنا مزيانه على حساب الغرب الزين. راني شريت la soupière جديدة تاع الحريره، دوك نديرها معاكم ان شاء الله، نوريها لكم الحباب الزينة، ومرحبا بكم. الزينة تشوفوا قلب اللوز كاع الشربات اللي درتها، 4 كيسان ماء وزوج كيسان سكر، كلشي كملتها في قلب اللوز. اروحوا تشوفوا الشكل النهائي، مازال باقي شوية. كل ما تشرب ندخلها، قلبي لهم الكاميرا، كل ما تشرب الشربات ندخلها، كل ما تشرب قلب اللوز ندخلها، كل ما تشرب قلب اللوز ندخلها. باقي شوية تاع الشربات، روحوا تكملوه معايا. بقات شوية تاع شربات، هي غادي نزيد نكملها. شربتها كامل مليح. شوفوا البنات، كل ما تشرب ندخلها في ال four، غير هي تشرب. شوف المرزاق بالقلح هذه، غير هي تشرب وانا ندخلها في ال four، غير هي تشرب وانا ندخلها في ال four، حتى شربت كاع ديك 4 كيسان تاع الماء وزوج كيسان تاع السكر. نعاود ندخلها في ال four تشرب على خاطر خاطرها. اي شوفوا انا دفقت الشربات، الله يدفق لكم الخير في حياتكم وفي دياركم ويعز عليكم ان شاء الله، وانا معكم يا رحمن يا رحيم، وتفرج على كل من داقت به الحريره تاعي. روحوا.